هادي غير الدصارة، لأنه ولد الفرقة عمرك تسمع منه الهضرة هادي، والله ما نكذب عليك. ولد الفرقة ما مخلصش ماتش، وانت جاي مع شي 800 مليون ومع 700 مليون، وكدوي على 5 مليون ولا مالك اخويا، ما عندك ما تاكل. الناس ما كان عندنا ما كتاكل والو، كتاخذ 2000 3000 درهم ومخلصه 6 شهور، واللي جاي في الطوبيس واللي جاي ماشي عندوش هادشي على السبعينات، كندوي كان هادشي غير في الالفينات. بنادم مسكين ما عندوش وكيجي وكيضحي على قبل الفرقة. وتقول لي انا الساخي، راه حنا اللي نصرنا هاد الفصيله هادي، الساخي والشادلي ودوك الطبقة. جاي داك الاخر مشى مسح تصاور من اللو ديال مع الوداد، زعما راني مسحت تصاور مع الله نصبوها صاحبي، حشومه صاحبي. مشيت مسحت تصاور الناس تحصل لها الشرف. انا واحد النهار لعبت في الوداد لبست قميص ديال الوداد، قميص ديال الوداد كبير عليه ولا كبير على اي واحد. وهذا الساخي هذا حنا اللي دسرناه، اللي ما مخلصش ماتش واللي يقول لك نخلص باش نلعب، حنا عطيناه capitaine وهو زرق. باش تكونوا واضحين، انت لعاب زرق، لعاب عادي، قل من العادي. كاع هذوك اللعابه اللي كاينين في الوداد دابا كاملين في milieu terrain هو ازرق واحد فيهم.